بس وين شوريا؟ مو بالغرفة. ليش قال لي أفرا إنه شوريا طلع على الغرفة لهون؟ ماما ماما حاسس حالي صرت أحسن. يلا نروح ماما. أنا معدتي فاضية هلأ أمي، وبدي آكل حلاوة ورز بحليب من دلهي القديمة. أخي آخذ من الأكلة لو سمحت. وأنا كمان المقابلات خلصت وانا لو سمحت. واختصرتهم هيك. وهدول هن ملفاته؟ رح نجيب عصير كمان. ايه ماشي. لو سمحت بسرعه شوي، ما بدنا نتاخر على الطلب. شو عم بيقولوا الأكل عندهم طيب كتير. بدون فايدة، هيك بيعملوا ملفات التوظيف؟ شو بو هذا؟ شو صار له؟ يلا مو بسرعه. معقول احترم الناس شوي. عن جد شوريا؟ رجعت. وأنا على القليلة كمان. اطلع ما فيهم. نتأخر على أنا عملت مقابلات العمل كلها. يلا بسرعه بسرعه. فيكي أنا رفضت 6 من الأشخاص اللي رشحتهم، فهمت؟ أنت ضيعت لي وقتي على الفاضي هلأ. اشتغلت كتير على المقابلات، كيف؟ رفضتهم وبالزور حتى شفتهم. أحياناً نظرة واحدة بتكفي لتعرف الربحان والخسران. بس إذا ما بدك تعطيني صلاحية توظيف أنا أصغر بطالع العمال، رقم كيف بدك 17. يعني اتخذ قرار بحياتي؟ وكمان خصوصاً إذا كان القرار مهم، مانك أعطيني ملاحظ ثلاث العصير. إنك ما عم تعطيني فرصة بنوب لحتى أثبت هديك حالي الطاولة. بالشغل؟ خلينا ما نضيع وقت بعضنا هلأ. روح اعمل لك شي شغلة تكون نافعة بحياتك بس. شوفوا لي الطاوله 15. اسمع، إيه شكرا. أنا منحتك إدارة هذا المشروع يا فيكي بس لأنه مهك صار لي طلبت ثلاث مني. طباخ هون. لهيك لو سمحت ما تعمل أي شي، خليني عيد التفكير بالقرار تبعي. روح. ماشي. بتحبوا كثير تطلبوا تأخر شي الأكل، تاني أنا كثير جوعت. نهال. كمان احنا اسفين ساعة كثير، عن يلا جد ثواني مو بيكون معقول. عندكم. فيكي رجاء ما تطلب مني اني اتفهمك. طيب ليش انت ما عم تتفهمني؟ يا اما بس- اشتغل شغله تانية او كن دقيق بشغلك مع اخوك. ما بس- بنبسط وقت بيحكي معك شوريا بقسوة. انا بحبه لشوريا وكتير كمان، اساسا هو ساعدني كتير، انقذني من واحد سيء مثل اجي، صح حكي؟ ورجاء شو ما كان يلي عم يصير ما انه منطقي بالمره، وهذا رح يخرب كل شيء ومع الكل. نهال ما صار لك بتعرفيه غير سنتين، وأنا بعرفه أكثر منك وبكتير كمان. صح، نحن رح نتزوج عن قريب، وما بدي حدا إنه يحكي مع زوجي بهي الطريقة السيئة ومين ما كان يكون، حتى لو كان صهري شوريا، أخوك الكبير أنت. الشغلة ما أنا شغلة شو عمل فيكي لحتى يعصبني، مشكلتي إنه فيكي لهلأ ما عمل أي شيء، عن جد إنه هو موظف سيء، لهيك لو سمحتي لا عاد تدافعي عنه. من الأول ما كان بدي فيكي يشتغل بالمشروع، بس القرار الأخير رح يكون لإلي أنا، كررت هالكلام من قبل. وقت بيأثر على سمعتي ما بعطي اعتبار لحدا. نهال، رح اثبت كفاءتي لشوريا هاي المرة، وشو ما حكى شوريا كان تشجيع لإلي أو إهانة، أنا رح اثبت إني قادر دير المشروع. نهال، رجاء أنت لازم تتحملي هالشي لوقتها وكرمالي. خليك عم تعتبريه أخي الكبير وابن حماكي كمان. مو موافقة على هالحكي، بس مثل ما بدك تكرم. رح حاول ضل رايقة هاي الفترة، بس
خلي ببالك شي، بالوقت اللي كانت فيه مهيك مختفية أكتر من سنة، هو قدر يتخلى عن كل الناس اللي حواليه وعن كل الأمور، وصار غريب كتير، وكمان ما كان قادر يضل مركز على شي، وكان مهمل. صح حكي؟ مين كان يدير أعماله وياخد قرارات؟ أنت طبعاً فيكي، أنت. مهيك عندي مكالمة ضرورية، منحكي بهذا الموضوع بعدين. شوريا، فيكي خبرني إنك مو منيحة أبداً وإنك رحت على البيت. وقت رجعت على البيت سألت عنك أفرا، وهو قال لي إنه أنت كنت بالغرفة جوا، بس وقت اللي أنا فتت على الغرفة ما شفتك فيها. وليش لحتى يقول لك فيكي هذا الحكي؟ قديش بيحب يوصل أخباري؟ إذا ضل عم يطول لسانه بهالشكل رح يضل فاشل ويضل بمكانه. ايه أنا رحت على البيت لأنه كان في عندي اجتماع ونسيت الملف هنيك، فرحت فوراً لحتى أجيبه. مالي عرفانة كيف متحمل حكيه معك قدام الناس. أنا ما فيني أتحمل هالشي أبداً أبداً يا فيكي. مو بس أنا، ما في بنت بتكون مرتاحة لما بتشوف خطيبها عم ينهان هيك قدام عيونها. أنا مثل أختي مهيك تربيت على الحب وتعلمنا قيمة الإنسان، وأنا ما فيني أعيش هيك حياة مثل ما أنك عايش أنت هلأ. تحياتي، انتظري يومين بس وانتبهي ما حدا يلاحظ وجودك، لأنه أنا خلصت شغلة الوراق اللازمة لحتى وظفك وبدلك بفيكي بالمطعم هون. حضري حالك لتصيري معي بالمطعم. ناطرة بفارغ الصبر. سلام. سلامات. بعتقد فيكي لازم يروح على النادي، لأنه هو صار سمين كتير ولازم ينحف حاله شوي قبل العرس، صح؟ اسمعوني، حفلة الحنة والاحتفال رح يكونوا بعد يومين، لهيك رح حضر كل الترتيبات. لو سمحتوا حضروا قائمة الأغاني اللازمة للاحتفال، وكمان الكل لازم يرقص. شوريا، إجراءات الطلاق بتكون خالصة قبل العرس مو؟ ايه. ليش صاير جدي كتير؟ فيكي هي النصيحة مني إلك، ما تهمل شغلك لأنك رح تتزوج، إيه؟ وإلا بيصير فيك مثل ما صار بحياتك العاطفية، وممكن تخسر وظيفتك. لا تخاف أبداً، فيكي رح يدير باله على كل شيء. منشوف، رح نستنى ليتطور. بس شو صاير له شوريا؟ ليش عم يتصرف بطريقة سيئة؟ صحيح طول عمره شخص عصبي، بس هلأ تغير وصاير ما بينحمل أبداً. مهيك رجاءً ساعديني، رجاءً ساعديني مهيك. شوريا، شوريا، ليش عم يجيني نفس المنام؟ شوريا معي، شو يعني هذا المنام لكان؟ ليش شوريا عم يطلب مساعدتي؟
ليش هو عم يطلب مساعدتي؟ معقول يكون صاير شي معه وأنا ما بعرفه؟ ومعقول في شي ماني حاسة عليه؟ مدام صار لازم نبلش بالاحتفال. ماشي. شوريا؟ شوريا تعال لعندي شوي. أنا رح روح ناديله للبطل. بطل، الماما وستي زعلانين اثنيناتهم ونحن بنحبك كتير كتير. لو سمحت تعال احتفال كرمال ماما. بطل لو سمحت يلا تعال، انت بطلي أنا مو هيك؟ لو سمحت بطلي تعال معنا. شوريا تعال معنا ابني، هذا الاحتفال أول احتفال بعرس فيكي، بدنا إياك تكون معنا. ايه شوريا تعال. شوريا رجاء تعال. بطلي شوريا بترجاك. ماشي، حضروا للاحتفال، أنا بوقف على جنب. حطي من هيا بنتي هون. شوريا تعال هون من شان المراسم. ماما أنت اعمليها وأنا بعمل المراسم اللي بعدها. شوريا لا تخجلني. تفضل. بتمنى الخير لهالعيلة. والسعادة، وبتمنى الهنا. شوريا شوريا شوفي. شوريا شوريا شوفي. شو صار لك؟ في شي ابني؟ اللي فيك شي، شو صار لك؟ شوريا شو صار؟ انجرحت شي ابني؟ ورجيني شوفي، خليني اشوف شو صار. شوريا بتمنى الخير شو لهالعيلة صار لك؟ والسلام. شوريا شوريا يا ابني لوين؟ انت منيح؟ شوريا شو صار له؟ على مهلك. استنى شوريا. شوريا شوريا اخي شوريا شوريا افتح الباب. شوريا شو عم يصير معك؟ شوريا انت منيح؟ شوريا افتح لي الباب، خوفتني عليك، بترجاك خليني فوت. افتح لي الباب. خالتي ما عم يرضى يفتح الباب. شوريا شوريا. افتح الباب ابني. فيكي حكي. شوريا افتح الباب. شوريا شوريا. شوريا بتعرف شوريا، افتح الباب. ابني بس. شوريا اخي شوريا. شوريا شو عم يصير معك؟ افتح لي الباب فورا. شوريا بترجاك قلي شو اللي عم يصير معك، بترجاك. شوريا افتح الباب بسرعة. شوريا افتح لي الباب يا ابني. لك هي احترقت. شو أعمل؟ شوريا اخي شو الحل؟ عندي مشكلة، جهاز الصوت اللي بالقناع خرب، وهلأ ما فيني أحكي مثل شوريا أبدا. جيب لي جهاز جديد وتعال عندي على المطعم. كمان
حتى قناعي احترق شوي. بدي قناع جديد فورا. رح دبر حالي هلأ بهاد. بس يا أرمان ما عنا قناع وجهاز صوت جداد أبداً. ما بيهمني، استعجل دبرهم. اسمعني، أرمان حكى هلأ بده قناع وجهاز صوت جداد. أنا رايح فوراً، وكمان دير بالك عليه، بدنا إياه عايش. فهمتوا علي؟ ليش هو ما عم يفتح الباب؟ فيكي أنا عن جد خفت عليه كتير، اخلع الباب فورا. يا بطل افتح الباب يلا. طيب بعده شوي، بدي اخلعه. ها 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 ها. شوريا شوريا؟ شوريا؟ شوريا، شو صار؟ ليش تركت عكاستك؟ قلي شو صار؟ ليش عم تتصرف بغرابة؟ خليني اشوف شو اللي صاير. إذا حكيت كلمة واحدة هلأ بدهم يعرفوا إني مو شوريا. لازم أطلع من هون فورا. شيل المنشفة فورا. شوريا شوريا؟ لوين رايح يا ابني؟ ورجينا أنت كيف انجرحت. شيل إيدك. شوريا بلعنات، شيل المنشفة ورجينا. يا بطل ورجي الجرح لماما، هي فيها تساعدك بسهولة. يلا ورجيني رقبتك، أعطيني المنشفة. وين انجرحت؟ شوريا ورجيني بس أنت وين انجرحت يا ابني؟ لا. نيف. شو؟ معلش. ماما البطل معصب مني، هو ليش دفشني على الأرض هيك؟ لا حبيبي نيف، ما أنه معصب منك. شوريا مو من هذا النوع، هو طول عمره عنيد وراسه يابس، بس بعمره ما تصرف هيك، بعمره ما تصرف بهي الطريقة السيئة اللي شفتوها هلا. ما بعرف ليش هيك صار شوريا، بس هو تجاوز كل حدوده اليوم. أختي بظن عم بيتصرف بغرابة لأنه حاسس بوجع كبير، بتمنى ما يكون متأذي ولهيك خباه. شو لازم نساوي؟ كيف فينا نساعد هيك شخص ما بده يفهم بالعقل ولا بالمنطق؟ ليش جابوني لهون؟ شو اللي خلاهم يخطفوني؟ انضربت على راسي وقت تقاتلت مع هداك الشخص وكان عم يغمى علي. بعتقد انه هدول العالم خطفوني وجابوني لهون. شو السبب؟ بعتقد لأنه أنا ومهك خربنا مخططاتهم. بس بركي القصة غير هيك. هن شو بدهم مني؟ مصاري؟ فدية؟ ولا عداوة قديمة؟ شو؟ مهك خايفة علي، ماما، نيف وفيكي عم يدوروا علي هلأ.
أنا لازم أطلع من هون فوراً. طلع، خلي عينك عليه، أنا رايح أجيب شي لناكل أنا وياك. يلا كلنا سوا. وين تليفوني؟ بظن انهم اخذوه. جيفان، عنا هون هدول المقلاية والمعلقتين، هن محروقين بس مالهم خربانين، بظن فينا نستخدمهم. أكيد. منيح اللي استرجعنا شي بعد هالخراب اللي عملوا شوريا بعد ما خرب الدنيا هداك اليوم. رح شوف شو بلاقي لسه. شوريا شو عم يعمل هون؟ جيفان؟ شوريا شو عم يعمل هون؟ ها؟ مو على أساس في احتفال ومراسم بالبيت هلأ؟ ايه يعني أكيد في مشكلة. رح حاكي بخصوص الحفلة اللي رح نعملها نحن بكرة. يلا بشوفك. سلام جيفان. اسمعني، احتفظ دائما بقناعين وجهازين صوت للاحتياط. حاضر أرمان. هالعيلة كلها سخافات عاطفية، عندهم القدرة لأي شيء، دائما بيحاولوا يتقربوا مني. شوريا؟ افتح الباب شوريا. شوريا أسرع شوي، إجا حدا لهون. انت ليش حاطط شبك على شبابيك السيارة؟ شو انت مفكر حالك مسؤول يعني؟ افتح الباب، شو عم بيصير معك؟ افتح الباب شوريا. شوريا افتح الباب يلا. شوريا شوريا. عمي شوفي، ليش عم تدق الباب هيك؟ عندي مكالمة ضرورية، انت ما رح تبطل تدق على الباب؟ شباك شوريا، ليش هيك عصبت انت؟ مين هذا الشخص اللي كان معك؟ انت شو دخلك؟ اللي شو اللي جابك لهون هلا؟ بصراحة هو ما في أي شيء مهم، بس شفت سيارتك واقفة هون فقلت بجي وبسلم عليك. عمي عرس نهال اليوم، فلا تزعجني بنوب. اليوم لازم ضل رايق، فهمت؟ ما تحاول انك تزعجني. من هون ليخلص عرس الآنسة نيدي، اتفقنا؟ هذا شو عم بيصير معه؟ ليش متوتر كل هالقد؟
لك رافي انت شو قلت لشوريا لحتى زعلته هيك؟ صدقني ما قلت له شيء ولا زعجته، بس شوريا هو اللي حاكاني بطريقة كتير سيئة. اسمع أخي رافي، أكيد هو هلأ بيكون معصب كتير من فيكي ومن عرسه، وبتصور كمان هو بيكون كتير هلأ متضايق من عرس الآنسة نيدي، لهيك بظن كان معصب، ما في شي. بس أنا فهمان عليك منيح جيفان، بس شوريا بكل حياته ما حكى معي بهي الطريقة السيئة مثل هلأ. كل شي رح يكون منيح، اطمن، في عنا شغل كتير ولا يهمك، امشي. بنتي بين كل اثنين إلا ما يصير مشاكل، وهالمشاكل هي يلي بتخليكم تكتشفوا قديش بتحبوا بعض. بعض الأزواج ما بيتخانقوا أبداً، فبتضل حياتهم مملة كتير. لا خالتي، هي مو خناقات طبيعية بنوب، في كره واضح كتير. من وقت اللي نحن جبرناه انه يسمح بزواج نيهال وفيكي ما عاد رجع مثل ما كان. مانو مستعد يصدق انهم ما انجبروا على هذا الزواج، مانو مستعد يصدق انه هنن بيحبوا بعضهم. وبيرجع لنفس الموضوع، عرس نيهال وفيكي. ولا مرة شفت شوري أخلاقه ضيقة لهالدرجة. ما عم أفهم هو ليش عم يتصرف بهالشكل الغريب هاد. ايه ارمان، قلي انت شو بدك؟ ايه ارمان، هذا هرب ارمان، هرب. شو؟ خلينا ندور عليه. يلا يلا. جيب السيارة بسرعة. ما هيك؟ طلعي اختي، بدي البس هيك على الحفلة تبعنا. ما هيك؟ شو عم بيصير؟ شكلك مشوشة. لا يا خالتي، ولا شي، كل شي منيح. الو، ايه بابا، ماشي، أنا جاي. بنتي مهك، انسي كل يلي صار. خالتي، القصة مو مشاني أنا بس، صارت القصة تصرفات شوريا الغريبة مع الناس كلها. اتصرف بطريقة كتير سيئة مع نيف اليوم، مو قدرانة أصدق يا خالتي. بس أنا مستحيل أقبل بهالتصرفات، بعرف إنه هو أخلاقه ضيقة، بس هالشي مانو مقبول. اتجاوز كل الحدود اليوم، كلياتنا بيهمنا وضعه يا خالتي، بس هو ولا هامه وعم يعمل اللي بده إياه بهالكم يوم اللي مرقوا. مهك، شو هاد؟ انتي بطلتي تحطي اللون الأحمر وتلبسي طوق العرس بسبب هاي الخناقات؟ مهك قولي لي وين الطوق؟ رح ألبسه فوراً. خالتي، بتعرفي شو بيقول شوريا بالعادة؟ شو؟ إنه ببين أكبر من عمري لما ألبس طوق الزواج وحط اللون الأحمر، ولازم ألبس ثياب عصرية مو تقليدية، وأعطي كل ثيابي القديمة لحدا محتاج، وغير نمط لبسي. أنا تقبلت كل أفكاره وعملت كل شي بيقول لي عليه. بس إذا هو مو سألان ولا حتى بيهتم، ليش لحتى رد عليه وأعمل الشي اللي بيحبه؟ هلأ صار الوقت لحتى أعمل كل شي بحبه وكل اللي بدي إياه. بحب ألبس صيغة العرس وحط اللون الأحمر كمان، وهيك رح أعمل. وإذا ما عجبه هذا الشي وما حبه، في يروح يشوف له وحدة تانية. هي ما عم تعمل هالشي كرمالها، هي بس بدها تزعجه.
امشي يلا. وين بدك تروح؟ بارثي ولي جالي تشانديني تشوك. بنتي خليكي هادية ولا تتخانقي معه، فهمتي؟ ماشي، باي. حبيبتي وقف. شو سعرهم؟ لا ما عجبني ابدا، بدي هدول لو سمحت. بعدين السعر كثير قدامك. ايوه هدول. الو، لا تاكل هم، انا اليوم رح اجي لعندك على الموعد. يلا خلينا نروح. يلا بسرعة. يلا خلينا نروح. يلا. شكرا لك. شوريا، ليش عم نتخانق أنا وياك؟ نحن كنا مفترقين، بدل ما نعوض عن اللي راح قاعدين عم نتخانق. لازم نلاقي حل لوضعنا شوريا، لأنه أنا ما فيني أعيش بدونك أبدا. يا سلام. عن جد مجربتي انت كمان؟ ايه كثير حلو لما تعرفي. يلا امشوا بسرعة. يلا خلونا نمشي. يلا ماشي تعال. يلا خلونا نروح. يلا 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 مهيك يلا. وين راحت؟ هلا كانت هون. يلا نروح. شو بدكم واقفين هيك؟ خلينا شوي كمان، بس شوي. طيب ماشي بس شوي. شوريا، يلا جيب لي هدول الاغراض. يا عيني يلا خلونا نروح بسرعة من هون. يلا خلينا تعالوا بس شوي. نمشي. ما بنطول صرنا بس شوي زمان كمان. واقفين. خلص ماشي. يلا خلونا نروح. ايه ما رح نتأخر. يلا الحقوني. يلا ماشي. اكيد ما بنتأخر. انا رح روح. اطلع اطلع. تعالي اقول لك بنتي، منيح اللي شفتك هون. فيكي أنا متأكد إنك رح تفهمني ورح تستوعب الكلام اللي رح أقول لك إياه. أنا هلأ جاي أعتذر منك وبكل صدق. لا لا تعتذر بترجاك. فيك تطلب شو ما بدك مني. اسمعني ابني. نهال بنتي الوحيدة، وهلأ رح تتزوج أنت وياها، وعن قريب رح صير جد لابنكن. يعني مسؤولياتك عم تزداد يوم بعد يوم. لهيك أنت فكرت شي من قبل بمستقبلك أنت ونهال يا ترى؟ خططت لأي شي؟ بعرف إنك ممكن تستغرب هذا السؤال مني وليش عم بحكي هيك بهذا الوقت هلأ، بس نحن ما عنا وقت كتير منيح لحتى نحكي. أنت لازم تخلي مرتك وابنك ببالك وتفكر بمستقبلك وبمستقبلهم كمان يا ابني. أنت لازم يكون عندك شي خاص فيك أنت لحالك. عمي، أنا عم حاول أعمل هيك مشان أمن مستقبل عيلتي. حياتك اللي عشتها من قبل هي خيارك لوحدك يا ابني. بس اللي شفته انه شوريا مو مبسوط ابدا. فيكي لازم تحاول تفهم اللي عم اقول لك اياه. انا قلقان على نهال. شوريا ومهك هن بالنسبه إلي جزء من عيلتي، بس نهال بتكون بنتي، وانت هلا صرت صهري. شوريا معه حق، انت لازم تكون قد حالك وتتعود تحمل مسؤوليه. هو عم يحكي هيك مش عن مصلحتك. أنا متفهم قلقك، بس حاسك شوي عم تبالغ. حط ببالك إنه شوريا ما عنده شيء سيء تجاهي.
وهي المشاكل أكيد رح تمرق وتخلص كمان. طيب ماشي فيكي، أنت بتعرف مصلحتك. قلت لحالي لازم أحكي معكم عن هذا الموضوع لأني كنت خايف من هذا الشيء. بس خلي هالموضوع ببالك يا ابني. نهال هلأ صارت مسؤوليتك أنت. دير بالك عليها منيح. إيه نهال بنتي، وأنت وعديني إنك تكوني جنبه لفيكي لو شو ما صار، وما تتركيه كل حياتك. مين انت؟ قلي انا بكون انت. ما عرفت حالك يا شوريا كنا؟ كيف ممكن يصير هالشي؟ كيف؟ شو مين انتو؟ شو اللي عم يصير هون؟ شو عم يصير؟ قلولي. لك مين انتو؟ ردوا. انا شو عم ساوي هون؟ انا وين؟ انت مين؟ مين انت؟ سمعتك من اول مرة حكيت، لا تضل تعيد هالكلمة قدامي. شو صار؟ خايف؟ انت انصدمت شي وقت اللي شفتني؟ على كلين السؤال عن شخصيتي هو سؤال مهم. أنا مو شوريا كنا، بس بصراحة بشبهك 100%. شوريا كنا وعايش ببيتك وعم البس تيابك، وحتى مطعمك وايت تشيليز أنا اللي عم ديره حالياً، باكل كل شي بتاكله. أنا عم دير المطعم تبعك، بس أنا ماني شوريا كنا. لكن مين أنا؟ شوريا أنا عم اشتغل مكانك، بس وينه شوريا كنا؟ لكن أنت أنا. طيب شوريا كنا الحقيقي أي واحد؟ أنا مين بكون؟ بعترف إنه أنت في عندك حياة رائعة، ما عندك مشاكل، تاخد اللي بدك إياه بسهولة، طلباتك مجابة بسهولة فائقة مثل ما بتحب، ما حدا عايش مثلك، ما في أي حدا. كل اللي كانوا حوالينا كانوا حريصين إنه ما تكون عنا هيك حياة أبداً، بس نحنا ما بدنا أي مطالب، لا منك أنت ولا من حدا. بدنا ناخد حقنا بطريقتي الخاصة، وبدي كمل هاي المهمة وأنا متنكر إني شوريا كنا. شو أنت شو عم تقول؟ إمتى بلشت هاي القصة يا شوريا؟ بلشت وقت وافقت إنك تزود هداك العرس بالأكل اللي المفروض إنه يتضيف فيه، وطبعاً هداك العرس كتير ناس رح يحضروه، ونحنا رح نقتلهم كلياتهم. خطتنا الأساسية فشلت من فترة كتير طويلة ووقتها وقفناها، بس هالمرة هي ما رح نفشل أبداً. بدنا نوصل على هالعرس بمطعمك الخاص وايت تشيليز، وبسبب زوجتك الحبيبة مهيك أنا رح أتنكر مع فريقي على أساس إن عمال مطعم حتى نشارك بحفلة العرس، وبضربة واحدة نحن رح نقتل كل الموجودين فيه، وكل شي رح ينتهي وانت بترجع على بيتك، وانا بغادر هذا المكان، وبوقتها انت رح تستمتع بين ايدين الشرطة. شوريا انت ما رح تعمل هيك شي ابدا.
مو معقول. تأخرت كتير وحكيت كتير عن مهمتي. بتصدق؟ نسيت تماما اني اقول لك اسمي. يعني بالنهاية انت رح تشوف وشي اللي تحت هذا القناع. اتفقنا؟ أرمان مالك، هذا اسمي. تقدر تنادي لي أرمان مالك من اليوم.